اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتوبرو. ليسي اليوم اون برليني اللي ناويه تنافس الكراهب الالماني، اما هي فرنساويه خريجين نتاع البيجو 508. جينا حتى شي جنوب فرنسا في موناكو باش نجربوها اليوم avec un essai complet على طرقات صعاب من لوتوروت للبروفونس. اما قبل هذا كالعاده سمر في أوتوبرو الجمعة هذه باش تتابعوا جنتلمان درايفرز أواردز في مراكش، وباش تتابعوا زادا لينوغوراسيون تاع ستاسيون شيل طيران جديدة، وفي النيوز باش تكتشفوا لايف واير أول موتو هارلي دافيدسون 100% إلكتريك، والجي تي 2 ار اس حتى من الرقم القياسي في السيركوي دو نوربورغرينغ. في الأوكازيون أوتوبرو اخترنا لكم ميني وان، وكالعادة عندكم موعد مع صدري اسكندر اللي جرب البيجو 508 جي تي. تعرفوا كل شيء على l'actualité automobile في تونس وفي العالم avec les news de la semaine. جنتلمان درايفر أواردز حدث يتنظم أول مرة عام 2013. l'organisateur هو أحمد قسيبتيني، un grand passionné de voitures et propriétaire du magazine Gentleman Drivers. ليكيب أوتوبرو كانت حاضرة في مراكش باش تتبع الدورة الجديدة. في الدورة هذه لو كونكور مودرن تنظم في الفيرمونت رويال بالم ولي فواتور كلاسيك في سادي بالاس. الجوري متاع الكونكور كلاسيك متكونة من البريزيدون جورجيتو جورجارو لو ديزاينر دو سيكل، فلافيو مانزوني ريسبونسابل دو ديزاين فيراري، و هنري بيسكارولو quadruple vainqueur des 24 heures du Mans. Les participants هما des collectionneurs قدموا des modèles rares عندهم حكايات و des histoires exceptionnelles. في الكونكور مودرن لو جوري ناسيونال قسم لي نوفوتي في المارشي حسب الكاتيجوري كوبي، كابريولي، برلين، ليموزين ولا 4x4. الدورة 2018 متاع جنتلمان درايفر أواردز كانت ناجحة ومهمة للسياحة المغربية، نتمناو باش نشوفوا كيفها في تونس. دار البي ام دبليو أعلنت أنها باش تخرج الام 8 en deux versions كابريولي و غران كوبي. كيف ما قاعدين تشوفوا الام 8 كاموفلي في سيانس دو تيست في سيركوي دو نوربورغرينغ. هارلي دافيدسون قدمت أول موتو 100% إلكتريك في تاريخ الماركة واللي باش تبدأ تتباع في 2019. البي دي جي متاع الهارلي دافيدسون قال اللي الموتور هذه تصنعت الجينيراسيون جديدة متاع العباد اللي مش مغرومين بالترانسميسيون مانويل واللامبراياج. نمشيو للسيركوي دو نوربورغرينغ من البورش 911 جي تي 2 ار اس حتمت الرقم القياسي في 6 دقائق و40 ثانية. شهور اللامبورغيني افنتادور اس في جي كانت هي اللي ربحت الديفي هذا وتغلبت على جي تي 2 ار اس، وباش تحسن من لي بيرفورمانس نتاعها ليكوري مونتي ريسينغ عملت دي موديفيكاسيون في الشاسي والايروديناميك نتاع جي تي 2 ار اس، وهكا تمكنت باش تتغلب على لامبورغيني افنتادور اس في جي. ذكركم اللي البورش جي تي 2 ار اس هي اسرع كهرباء اومولوجي بور لا روت، فيها موتور 3 لتر 8 بيتوربو قوته 700 زيادة. بمناسبة لو سالون انترناسيونال دو ساو باولو في البرازيل دار الفولكسواجن عرض لو تاروك كونسيبت متاع بيك اب نوفيل جينيراسيون، ان ستيل اوربان ومودرن وعنده نفس لي بيرفورمانس تو تيران. من البرا نلقاو اون بار دو توا كبيرة وان بوندو لومينو ا ليد تري ديمونسيونيل. من داخل نلقاو دي كوموند نوميريك، سيستيم دانفو ديفيرتيسمون وكوكبيت ديجيتال. كوتي موتور فما بلوك 1 لتر 4 تي اس اي قوته 150 زيلة. في الفيديو انسوليت باش نشوفوا كراهب ترانسفورمرز، كراهب حقيقيين يتحولوا لغوبو.
نمشيو لإيطاليا مع فيراري، واحد من أهم لي كونستركتور دو فواتور سبورتيف في العالم والمعروف بكرابه القوية والمخمة، باش نشوفوا ليفينمون هذا اللي صار في جزيرة سارديني اللي اسمه كافالكاد دي كلاسيكي، يعني ملتقى السيارات التاريخية. حدث لهم أكثر من 70 موديل هيستوريك فيراري جاوا من 20 دولة مختلفة باش يشاركوا في النسخة الثانية متاعو. الاسامبلومون اللي يجمع المغرومين واقدم حرفاء الماركه الايطاليه اثبت نجاحه في نسخته الاولى عام ناول بعد ما نظمته فيراري بمناسبه 70 سنه متاعها، واللي تنظم في مدينه توسكان الايطاليه وفي مارانيلو بلاد فيراري. في النسخه هذه متاع ليفينمون المنظمين اختاروا باركور طوله 800 كيلومتر باش يتعداو عليه المتشاركين ويمر باهم وازين مدن جزيره سارديني وكيساتها اللي يخليو السائق يستمتع بالمناظر الطبيعيه متاعها، خاصه ورا الفولون متاع لي فيراري لي بلوز اكسكلوزيف. أهم الموديلات التاريخية اللي كانت حاضرة نذكروا لا 250 جي تي كاليفورنيا، واحدة من أغلى السيارات في العالم، تباعت بسوم خيالي وصل 18.5 مليون دولار، أي ما يقارب 55 مليار توانسي. وما ننساوش زادة لا 500 تي اخ سي، لا 750 مونزا ولا ليجندير فيراري اف 40 آخر موديل وافق عليه انزو فيراري مؤسس الماركة. كما تفرض التقاليد وفي ليفينمون هذا الديفيلي في شوارع الجزيرة مما يسمح لسكانها والمغرومين باش يستمتعوا بالحدث هذا ويتعرفوا على أهم الموديلات في تاريخ الشركة. وصلنا دوك للاسم نتاعنا اليوم في اوتو برو البيجو 508. الاسم قاعد هو بيدو، اما كما باش تشوفوا توا الكرهبه تبدلت جاسر من الداخل في سياقتها وخاصه من البر. جديدة 100% فاس افون، قوية بالكالندر فيرتيكال هذه وين نلقاو فوق منها النوامر اللي يمثلوا اسمها 508 كيما ال 504 ان اوماج للكهرباء هذه اللي خرجت في الخمسينات. نلقاو زاده دي فو دو جور ا بوزيسيون فيرتيكال خساره موجودين كان في لي فينيسيون جي تي لاين والجي تي اللي نجربوا فيها اليوم، اما ممكن باش نلقاوهم في تونس خاطر لي فيرسيون هذم كانوا موجودين في الموديل الاخر. الجيل الجديد نتاع ال 508 ولا عنده اون ليني نتاع فاست باك، معناها ما بين البرلين والكوبي كيما لودي A5 سبورت باك ولا البي ام دبليو سيري 4 جران كوبي. خاصيه نتاع الكراب هذم هما الشبابك اللي ما عندهمش ان انكادرومون، وحتى من التالي وين ولينا عندنا ان هو كي الكفر يتحلل باللارة التيلانيه تتهز معاه، النتيجه عندنا ليني ياسر شبابه وكفر يرفع برشا. اكثر 9 سم بالمقارنه مع الموديل القديم حتى كان ما تظهرش، مع توا لازمنا نعرفوا كان ضايعه تفضاء من الداخل ولا لا. كما نشوفوا دونك البلانش دو بور واضحه برشا بالاكران هذا التكتيل، ونلقاو توت لي فونكسيون تاع الكهرباء من الراديو للكليماتيزاسيون. لورديناتور دو بورد زادا عندنا هوني لي توش بيانو يعيطوا لهم، يشربوا البيانو ياسر مزيانين والكاليتي جوده باهيه فيهم. الفولون دوبل مي بلا، معناها الباس بلات هوني، اما من الفوق زادا فورمتو ياسر شبابه. دو برونش هكا هاو حتى كان يوصلوا ثلاثه هوني ما عندناش برونش. تري فيوتوريست هو زادا. Les compteurs surélevés، نقولوا لازمنا ان بتي طون دادابتاسيون، اما كي نستانسوا بهم ظهرنا حاجه ياسر واضحه تري براتيك تري ليزي. الفيرسيون هذه نتاعنا كله ديجيتال، دونك نجموا نختاروا لي دوني اللي في وسطو. الاورديناتور دو بور حتى من
نافيغاسيون الجي بي اس يولي في وسط ليكران تشوفوا يولي واضح. خلي يزيد زادنا قدامنا الكياس والطريق في الليكران في الجي بي اس هذول الكل موجودين زادا كيما لا فيتاس ولا لي تورمينات. سي الموديلات الكل نتاع الماركه الفرنساويه ولاو عندهم لاي كوكبيت هما لي كونتور سوريلفي والفولون صغير. توجور الماركه الوحيده اللي عندها السيستم هذا دونك اون بون فيزيبيليتي باللي كونتور هذم واحساس باهي كيما قلت لكم كي نشدوا الفولون. قبل ما نكملوا ليسي نتاعنا تتفرجوا توا كي العاده لوكازيون اوتو برو روبورتاج على اون توت نوفيل ستاسيون شيل. Alors موجودين توا في ستاسيون شيل اون ستاسيون بيلوت ريفولوسيونير خاطر نلقاو فيها اخر تكنولوجيا وباش تكتشفوها توا مع مسؤولين الماركه شيل. في الشركه نتاعنا الحريف هو في قلب الاستراتيجيه، والهدف نتاعنا هو نعطيوه احسن تجربه ليه هو وتجربه للسياره نتاعو. هذاك علاش في شركتنا خدمنا على زوج حاجات يمكن سهلين مي مهمين ياسر. الحاجه الاولانيه هو الزيت اللي نستعملوه في وسط الكهرباء، والحاجه الثانيه السيرفيس للكهرباء. بالنسبه للزيت احنا في فيفو انرجي لانسينا عندنا 3 سنين اخر تكنولوجي نتاع لوبريفيون شيل. سي دي لوبريفيون كونسو باز دو غاز ناتوريل. سي دي لوبريفيون اللي الخبراء نتاع الشيل خدموا عليهم اكثر من 40 سنه واكثر من 3500 بروفي اللي يخلي الموتور فريمون نظيف و il permet d'exploiter le moteur à sa juste performance. دونك هذه الاكس الاولاني. الاكس الثاني هو السيرفيس، هو الخدمات بتاعنا. في الناحيه هذه خدمنا عندنا توا السنين الاخرانيه على تطوير المحلات اللي نعملوا فيهم لي فيدانج اي لونتروتيان وعلى الفورماسيون تاع البيرسونيل. دونك في الخدمه هذه الكل عملنا شراكه مع شركه سيتروين، واحنا في الستاسيون هذه طيران، هذه اول ستاسيون اللي تصير فيها الكونسيبت مع شركه سيتروين. دونك كيما قلت لك صدري هذه سي البروميير اتوليي اللي عملناه مع سيتروين شراكه مع شركه سيتروين. هذه سي ان اتوليي اغريي، سي اون ديري اون اجونس Citroën dans une station de service. C'est la première fois que ça se passe. هنا عندك المواصفات العالميه نتاع سيتروين من ناحيه لي زيكيبمون اللي يستعملوا فيهم ولا من ناحيه الاكسبرتيز اللي خدمنا فيها. موجودين توا مع سي محمد بوغريبه ديريكتور ريزو دي ستاسيون شيل اللي باش يعطينا اكثر تفاصيل على الستاسيون هذه. سي محمد عسلامه. مرحبا بك صديقي في ستاسيون شيل حي طيران، مولود جديد في شبكه محطات شيل في تونس. الكليون اللي يجي محطه شيل طيران بشقى كل المنتوجات والخدمات اللي تلبي له رغباته، وهذا هو الهدف الاساسي نتاعنا. قبل كل شيء بشقى محروقات ذات جوده عاليه. نخص على سبيل المثال شيل في باور اباز دو لا تكنولوجي داينافليكس اللي هو اخر ما صدر في عالم المحروقات، واللي شيل ابتكرته من الماركه العالميه والمشهوره لسيارات فيراري. شيل في باور متوفر في السون بلان وفي الغازول سون سوفر، ينظف الموتور 3 مرات اكثر من المحروقات العاديه. والكليون كي يجي محطه شيل طيران يجي يشرب قهوه وياكل حاجه في الاسباس كوسميتو اكسبريس اللي هو خامس اسباس كوسميتو اكسبريس في شبكه محطات شيل في تونس. المحطه هذه حبيناها نموذجيه من ناحيه محافظه على البيئه، تقع فيها نوسموزور اللي هي محطه معالجه المياه، اللي فيها ليكليراج لادي نقص من الكونسوماسيون تاع الالكتريسيتي، وزيد عملنا تصميم خاص فيها ان دوبل فيتراج اللي هو يحسن من ليزولاسيون، زدنا فيها منظومه تاع طاقه شمسيه اباز دو بانو فوتوفولتايك اللي هي مصممه ومعموله مع اخصائيين 100% توانسه. كل هذا يمكننا من الاقتصاد في الطاقه الكهربائيه بنسبه توصل 40%.